الفقر وريحه الكوزينة والبوطه الصغيرة عندي هنا في ال live. انا صيفطتك. هاد النوع عزيز عليه الرجال. شكون هو؟ Merci beaucoup love. ما شاء الله، tu es talentueuse. Merci حبيبه مريم، كنحماق عليك. اقول لكم واحد الحاجه، انا depuis mon enfance كان فيا هادشي ديال j'adore imiter les gens. دخلي جوله. ولا حبي، راه ما عنديش ال VPN. VPN كبيده ما عنديش، ما بغاش يخدم ليا ال VPN. ما كنطلع نقدر نطلع حتى شي واحد. اخويا عثمان، واش انا وجهي وجه الجوالات؟ انا وجهي ماشي وجه الجوالات، انا ماشي وجهي وجه الجوالات. VPN ما خدامش اليوم، الحد ديما كيكون عليه الضغط حتى الغدا. عثمان الحب، شوف، راك بلا ما دير حتى شي حاجه، انا je t'aime من القليب، راك خويا وكنحماق عليك. عثمان، tu mérites le nom ديال الاسطوره. نموت عليك حبي، كبيده ديالي. انا ملي كنت صغيرة كان فيا التقليد وكان فيا الطنز، كنت طنازه ملي كنت صغيره. وكنت ماما كتجلس بحال دابا كنجلسوا في السبت ولا شي حاجه، كنبقى كتقولي لي قلدي لي شي واحد، تنبقى نقلد لها من la famille وداكشي. ماما كتبقى تضحك تضحك، كتقول لي لا قلدي لي شي واحد. كنت كنقلد لها واحد خينا في la famille كيلبس واحد ال costume قديم. مشيت جبت واحد ال costume ديال جدي من جده عند امي لاله، واحد ال costume دبرت عليهم les épaulettes، جمعتو خشيتو في ال sac وكنمشي كنبقى نقلدو. ماما كتبقى تضحك تضحك تضحك. كندير باتشا معاه، كيدير شعرو بحال هكذا بحال عادل امام. ايوا الوالدة كتبقى تضحك، كتقول لي والله ملي كنت صغيره، والله ملي كنت مرهوجه وعزيز عليا التقليد، كلشي كنقلد وطنازه طنازه طنازه طنازه، عاطيها النص على الدص داكشي. بغا كتقول لي ملي كتجيبي هادشي؟ كندير ال théâtre فاش كنت صغيرة في ال centre culturel français. اخويا ما عجبتكش اختي حمده، tu pars. شوف، راه c'est très simple. انا اللي ما كنعجبوش، اللي كنعيفو، اللي ما كنعجبوش، اللي ما كيحملنيش، خرج. ما يمكنش انت دير ليا bloc وكتدخل تفرج فيا faux compte، راه c'est pas logique. انت داير ليا bloc وكتدخل عندي تفرج فيا faux compte، donc انا je t'intéresse، donc انا كتجي كتاخذ من عندي des idées، كتجي كتستافد، كدير بزاف د الحوايج. كيجيو كيستافدوا من عندي وكياخذوا des termes، d'accord، كيتعلموا des termes et tout. شوفوا، انا je me considère unique، je me considère unique في ال social media. انا بعدت، OK، ما كنجبد حد، ما كنقرب لحد، ما كنكلاشي حد. وانا درت une grande erreur في الاول فاش كنت كنكلاشي عباد الله. J'aurais dû نبقى في les lives ديالي بحال كنت في الاول في قطر. Mais انا malheureusement دخلت مع des gens qui sont vraiment louches، ما عنديش علاقه. Bon، انا je me considère unique لحقاش انا ملي كنقول كنهضر بطلاقه، ما كنبقاش نديفيي ولا je dis n'importe quoi ولا juste pour attirer l'attention. مجرمه قالك، لحقاش كاينين des gens كيبقاو يديروا شي حماق وكيكونوا trop agités، ils disent n'importe quoi juste pour attirer l'attention. Ah non non، attirer l'attention ب un sujet يكون au moins انا شارفه واحد le sujet au moins اللي يكون bénéfique للناس كاملين. Mais attirer l'attention بالغوات والصداع و les insultes والحماق و des trucs اللي ما يتقبلهم لا العقل الباطني لا الخارجي، donc هادشي انا ما ça m'intéresse pas. انا عندي 1200، 1300 عندي ديما، انا ما كيهبطوش من عندي. الا بغيت ندير ال buzz وبغيت نبقى نغوت ونهضر في واحد le sujet ونجبد انا اجي نعاود لكم داكشي، راه يقدر يوصل لي live حتى 30 K، attention. Donc انا اللي ما بغيتش ندير live داكشي، انا كيعجبني غير 1200 بارك عليا. من غير هذوك اللي بلوكيتهم خليهم بلوكين حتى ترشق لهم نحيد لهم ال bloc. تكبيتو ال partage. Oui، كندير اشهار قنوات مهدي فرانس، كندير اشهار قنوات. Oui مهدي. Bon، انا j'arrive pas à recevoir des messages. خوتي، عافاكم كلشي كبسي partager. القايده غيت عندها الاستمراريه، انا عندي الاستمرارية لحقاش عندي un bagage. كنقولها ديما، عندي bagage prérequis، عندي ما نقول كل نهار sujet، كل نهار. انا ما كنسميش راسي مصلحة اجتماعيه، mais toujours je vous parle en connaissance de cause. Donc انا عندي الاستمراريه. ال live ديالي ديما الحمد لله 1 K، توصل حتى ل 2 K، donc ça dépend.